السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدالة اخرى في اورغانيغرام، وهي دالة سيليكسيوني. هذا هو سيليكسيوني كونديسيوني سيليكسيوني. هاد سيليكسيوني هادي كنحطوها هنايا، كنشوفوا في هاد البلاصة ماشي معين باش نحطو فيه الشرط. هذا ماشي ما كنوضعوش فيه الشرط ولا شي حاجة، كنحطو فيه تعبير، شي اكسبرسيون. وهاد اكسبرسيون هاد السيليكسيون هادي راه غادي كيمشيو مع هادو اللي كاينين هنايا. اوكي، كيمشيو مع هادو الا كاين عندنا بزاف بحال هكا اكسيتيرا. ف هاد البلاصه كنوضعو فيه الشرط، وهاد البلاصه كنوضعو فيه التعبير ليكسبريسيون. دونك هداك ليكسبريسيون اللي كاين هنا كيمشي يدوز هكا، كيشوف واش داك ليكسبريسيون اللي كاين هنا واش كاين هنايا، واش كاين هنا، واش هو اللي كاين هنا. الا كان هو اونيك، ماشي اونيك، خاص تكون اونيك. دونك الا كان هنا غادي يوضع غادي يدير الاكواد اللي كاين هنايا. الا ما كانش هو، الا ماشي هو اللي كاين هنايا، غادي يمشي يقلب دابا، غادي يمشي يقلب. الا كان هو هذا، الا كان هو هذا اللي كاين هنا، هو هذا اللي كاين هنا، دونك غادي يدير هادشي. الا ما كانش غادي يمشي يشوف عاوتاني هذا، واش هذا كاين عند هو هذا اللي كاين هنا. الا كاين غادي يدير هذا، الا ما كانش صافي. الا كان مثلا هذا هو اللي كاين هنا، غادي يدير هادشي وصافي. غادي تنتهي المهمه ديال هاد السيليكسيوني. ما كاينش غادي يمشي يقلب حتى يلقاها، ولا ما لقاش صافي غادي يخرج هكا. الا لقاها راه غادي مثلا الا كانت هي هذه اللي كاين هنا، هو اللي كاين هنا، غادي يجي يديرها وغادي يخرج. الا ما كانش يمشي يقلب عاوتاني هنا، يشوف واش هادشي اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا. الا كاين هو غادي يدير هادشي وصافي، غادي يمشي هكا وغادي يرجع. اوكي، وإلا ما كان حتى شي وحده فيهم كيمشي هكا وتيرجع صافي، ما كيدير والو. وباش يبان مزيان هادشي غادي نديرو اكزومبل. غادي نديرو واحد الاكزومبل ديال حساب واحد العمليه ديال واحد العمليه مثلا ديال الضرب ولا القسمه ولا زائد، حسب داكشي اللي بغا المستخدم. ولكن هو غادي يدخل جوج ارقام وغادي يدخل العمليه لوبيراسيون ديالها. اوكي، لوبيراتور. اوكي، وغادي نشوفو دابا كيفاش غادي نديرو ليها. دونك اول حاجه اش بغا يدخل المستخدم غادي يدخل جوج ارقام. دوك غادي نقولوا ليه عطينا جوج ارقام. اول حاجه غادي نقول عطينا جوج ارقام هنايا. فوالا باش نكون اونطري دو نومبر، اونطري دو نومبر، ادخل رقمين. وهنا غادي نعطيو حتى حنا باش فين غادي يدخل دوك الارقام. غادي نعطيو يعطي فيها واحد الرقم الاول غادي ياخدو والرقم الثاني غادي ياخدو بي، حيت رقمين. اوكي، ومره اخرى غادي نقولوا ليه، هنايا اونطري ان اوبيراتور، معامل داك اللي كي مثلا زائد ولا ناقص ولا في. غنقول له دخل داكشي اللي بغيتي. اوبيراتور غادي يعطيه مثلا او بي، نسميو او بي. دونك هاد البلاصه خاصنا نعطيوه. الا درنا هنايا مثلا زائد، الا كانت زائد يدير مثلا هنايا الجمع. دونك اشنو خاصنا نديرو هنايا؟ خاصنا نقولوا ليه او بي باش يمشي داك الاو بي اللي دخل. او بي، هاد او بي هذا اللي غادي يدخلو هو غادي يجي هكا يمشي يشوف. الا كان او بي هو زائد مثلا، هو هاد زائد هذا غادي يمشي يشوف. الا كانت هادي زائد هو اللي دخل، غادي يمشي يشوف واش زائد. نعم، دونك غادي يدير هنايا، غادي يدير هنا غادي يدير خاصنا نديرو العمليه ماشي هادي. غادي يدير هنا واحد اس غادي يساوي ا بلس بي. اوكي، غادي يدير هنا اس يساوي ا بلس بي. الا ما كانش يجيو هنا مثلا نديرو، الا كانت مثلا في او هكا او لا في هكا او لا غرانت اكس هكا بحال هكا ولا هكا ولا هكا، يا اما وحده فيهم، يا اما هادي ولا هادي ولا هادي. غادي يجي يشوف في الا دخل هاد في، الا دخل نجمه نديرو العمليه هنايا ديال في. دونك الا كانت في، الا كانت اكس حتى هي غادي نديرو ليه في العمليه ديال في. كانت اكس هكا كبيره غادي نديرو لها في حتى هي. اوكي، هنايا غادي نوضعو فيها مثلا القسمه.
القسمة. دونك انا غادي ناخدو كوبي ونضع فيه كولي. اوكي هنا خاصك ديرها توجور حيت هذا عبارة عن نص، خاصك ديرو كاركتر، خاصك ديرهم توجور ما بين هاد العلامتين. دونك انا غادي نديرو قسمة يساوي القسمة ديال ا على بي. وبقات الحالة اخرى وحدة هي موديلو. مثلا الا دخل هاد موديلو كاين اللي كيدخل هكا او لا هكا او لا مود هكا موديلو هكا موديلو باقي القسمة. دونك هنا اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو موديلو باقي القسمة هي موديلو هكا. كدير العملية ديال موديل باقي القسمة هي هادي، ما كان والو صافي. دونك اشنو غادي يدير دابا؟ هو غادي يدخل جوج ارقام ا و بي، وغادي يجي هنا غادي يدخل اوبيراتور. دونك غادي تكون الا كانت اوبيراتور زائد غادي يجي غادي يمشي هذاك اوبيراتور هنايا، غادي يمشي يشوف واش هذاك واش هاد او بي يساوي هذا، واش هو زائد، واش هاد او بي هو هذا. الا كان هو غادي يدير اس يساوي ا بلس بي. كان مثلا ندخل في او لا اكس هكا ولا اكس كبيره ولا اكس صغيره، غادي يجي داك اكس هنايا مثلا اكس. اوكي غادي يمشي يشوف واش اكس هادي لا، غادي يمشي يشوف واش اكس هادي نعم اكس. دوك غادي يدير العمليه ديال في. مثلا ندخل او بي القسمه. دابا او بي عندها القسمه، واش هادي قسمه؟ لا. واش هادي قسمه ولا هادي قسمه ولا هادي قسمه؟ حتى شي وحده فيهم ماشي قسمه. دونك ماشي هي. دونك واش هادي هي قسمه؟ نعم. دونك غادي يجي هنا غادي يدير القسمه غادي يخرج صافي. مثلا الا دخل او بي موديلو، او بي دابا عندها موديلو يا اما هادي يا اما هادي. مثلا ندخل موديلو ديك العلامه مثلا موديلو هكا، هاد العلامه هادي ندخل هادي ولا هادي. مثلا نقول مثلا ندخل هادي. دونك غادي يجي دابا او بي عندها موديلو. واش هادي هي موديلو ولا هادي موديلو؟ لا. هل هادي موديلو او هادي موديلو او هادي موديلو؟ لا، حتى شي وحده فيهم ماشي موديلو. واش هادي موديلو؟ لا. واش هادي موديلو؟ نعم موديلو. دوك غادي يدير هنا العمليه ديال موديلو غادي يخرج صافي. وإلا دخل هادي حتى هي غادي يديرها. مثلا نقول يدخل هاد مود ام او دي هكا، غادي يجي مثلا ندخل ام او دي. دابا او بي عندها ام او دي مود. دونك غادي يمشي يشوف واش هادي مود. غادي يمشي دابا يسول هاد او بي، غادي يمشي يشوف واش انت مود. لا ماشي مود. دونك ماشي انت مود لا، حتى شي وحده فيهم مود ماشي هي. حيت دابا راه كاينه فوق. دابا هنايا زائد فوق خطا ماشي مود. خطا يعني هادي ماشي مود. دوك خطا ماشي هي. دونك غادي يمشي لهنايا حتى يوصل هنا. دونك صحيح هادي غادي يجي هنا غادي يدير العمليه. دونك نشوفو ادخل رقمين مثلا 4 مع 2 والاوبيراتور مثلا زائد. دونك ما طبع والو. علاش؟ غادي نجيو هنا ونقولوا ليه يطبع لينا ا مع او بي مع بي مع يساوي مع اس. دونك ا الى دخل مثلا 5 او بي جوج و او بي زائد. دونك او بي عندها زائد. دونك غادي يدير اس يساوي ا زائد بي هي 5 زائد جوج. مثلا 5 زائد جوج هي 7. دونك 7 غادي يجي اس هو عنده 7 و ا باقيه عندها 5 و بي مازال عندها عندها 5 و بي عندها جوج و اس عندها 7. دونك هي عندها 5 غادي تجي هنايا و بي حتى هي جوج و اس حتى هي و او بي حتى هو راه حتى او بي حتى هو راه كاين. دونك غادي يجي هنا غادي يدير 5 هنايا غادي يدير زائد او بي راه زائد و بي جوج يساوي 7. نشوفو 5 2 زائد. دونك 5 زائد 2 يساوي 7. اوكي مثلا ندخل جوج و 4 ودخل في هكا مثلا ندخل في. دونك غادي يدير 2 فوا 4 يساوي 8. دونك اشنو دار؟ ندخل 2 و 4 2 خداها ا و بي خدا 4 و او بي خدا ديك اكس اللي هي في. دونك او بي عندها اكس غادي يمشي يقلب واش كاينه او بي واش هادي في لا. واش هادي في
واش هادي في؟ نعم هادي في. دونك غادي يجي غادي يدير العمليه ديال ا فوا بي، غادي ياخدها اس، وغادي يجي ا و بي و اس ثانيه، وحتى او بي حتى هو غادي يجي هنا. كلهم غادي يجيو في هاد البلاصه. غادي يلقى هنايا في اول حاجه ا هو غادي يدير هو جوج، مثلا هو 4 فوا ديك اكس، بي هي جوج يساوي اس ضرب اس اللي جاي هنايا 8. مثلا يدخلنا 4 2 ودخلنا غرونت اكس هكا. غادي يدير غرونت اكس حتى هو دار 4 فوا. الى دخلنا مثلا 4 2 ودرنا نجمة، دوك 4 فوا 2 يساوي 8. اوكي. درنا مثلا 4 و5 ودرنا مود undefined، قال لك ما كاينش هاد العلامة. اوكي، هاد العلامة قال لك ما كايناش، undefined غير معروفة. دوك 4 5 موديلو، دوك 4 موديلو 5 يساوي 4. دوك مثلا 4 5 مود، غادي يقول لك 4 مود 5 يقال 4. اوكي. دونك نتمنى انكم فهمتوا هذا ديال السيليكسيون، حتى هو تكون مهم ومزيان، تكون مختصر على ديال سي نون سي. اوكي. لا تنسى الاشتراك في القناة ومن ثم تفعيل الجرس، وأيضا ادعمنا باللايك.